واش عمرك ساقتي الأخبار بلي رمضان يقدر يكون أحسن علاج نفسي ليك؟ ماشي غير طقوس دينية كنديروها كل عام وصافي. بزاف منا كيردوا رمضان صيام غير على الماكلة والشراب، وكيغرقوا في ال stress ديال شنو غنطيبو وشنو غناكلو. كنهتموا بالجسم وكننساو الروح اللي هي الموتور الحقيقي ديال صحتنا النفسية. فاش كنصليو، فاش كنسبحو، ولا فاش كنجلسو فخلوة مع الله، حنا راه عمليا كنديرو تأمل أو meditation. هديك اللحظة هي اللي كتعطي لل système العصبي ديالك راحة حقيقية، بعيد على الصداع ديال الزنقة وديال ال social media. جرب هذا العام فاش تكون كتدعي ما تسرعش، عطيه الوقت وحس بكل كلمة كتقولها. هذا الحضور الذهني هو اللي كينقص من القلق وكيخليك تحس بواحد السلام داخلي ما كيتشراش بالفلوس. رمضان فرصة باش نقيو قلوبنا وعقولنا، ماشي غير كروشنا. قول لي في les commentaires شنو هي أكتر حاجة كتديرها في رمضان وكتخليك مرتاح نفسيا.